السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية طيبة لكل متتبعي قناة طيور ريان. معكم محمد في فيديو جديد. اليوم إن شاء الله غادي نهضروا على طيور الزبرة، معرفة الذكر والأنثى. كيف ما كتلاحظوا معايا، هذا اللي الخدود ديالو حمراء كيتضح بأنه ذكر، وحتى المنقار ديالو أحمر غامق، بالإضافة إلى الجناب ديال البطن ديالو كيف ما كتلاحظوا، وهذا كيبين لنا بأنه ذكر. بالنسبة لهذا الأبيض، هذه كنت واخدها على أساس أنثى، تقريبا كاملة بيضاء، 6 شهور هوية عندي مع الذكر هذا ما فرختش، ومؤخرا لو كيتشاجروا، وهذا دليل على أنه ذكر. وبعد بحث لقيت بأنه حتى هو ذكر. كيف ما كتلاحظوا المنقار ديالو أحمر غامق، تقريبا ما كاينش فرق من الناحية ديال المنقار، رغم عدم تغريده إلا أنه ذكر. دابا إن شاء الله خاصني ناخذ لهم أنثيين، وندير لكم فيديو إن شاء الله. يلا الإخوان، ما تنساوش الاشتراك في القناة والضغط على زر الجرس ودعمنا بلايك. يلا السلام عليكم ورحمة الله.